الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون فلم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنة ألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار ابتغاءكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبني الخلق ثم يعيده وهو آمن عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافون كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل لقوم يعقلون. بل اتبع الظلم وهواهم من يهدي من أضل الله ما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها تبغي خلق الله ذلك الدين ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين لي واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم من رحمة فريق منهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم ثم فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا وتكلم ما كانوا به مشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصيب مصيبة ما كتبوا أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق من يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا يربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة يريدون وجه الله وأولئك هم المصلحون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأحكموا لك الدين القديم من قبل أن يأتيهم الله برد من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يعملون ليجزي الذين آمنوا بالصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. من آياته أن يرسل الرياح بالشواك ويذيقكم في رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلكم رسلكم فجاءوا بالبينات فانتقمنا من الأجر وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح وتسير سحابا فيبسط في السماء كيف يشاء ويجعل كسفا فترى البطن يخرج من خلاله فإذا أصاب من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل ينزع عليهم من قبل مولس فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موته إن ذلك لمحمد على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا فراه مصفرا لظلم مما تكفرون فإنك لا تسمع الموت ولا تسمع ثم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن رؤيتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.